السلام عليكم أصدقائي صديقاتي. اليوم غنكملو على البيولوجي فيجيتال البارتي ديال لي زالغ، ونهضرو على لي reproduction لا reproduction asexuelle et reproduction sexuelle عند لي زالغ. وصلنا بارتي دابا 6. مهم لا reproduction asexuelle غنبداو بها. عندك لي تيب، غنشوفو التيب الاولاني هو لا ميلتيبليكاسيون ولا ديفيزيون سيلولير ولا بيبارتيسيون. بحال لا بيبارتيسيون شنو زعما؟ هي واحد لا سيلول كيدوقع على دوبل ديال ماتيريال جينيتيك، كدوبل ماتيريال جينيتيك، من بعد كيوقع على في الوسط سيباري. ملي كتسيبارا كيجيونا يعني كتعطينا جوج ديال لي سيلول في. دونك ملي كيتسيباريو عاود ديك لا سيلول في كيكبرونا، كيعطيونا عاود واحد سيلول كبيره، من بعد كيوقع لها عاود ميلتيبليكاسيون، ياك ميلتيبليكاسيون ديال يعني دوبل ديال ماتيريال جينيتيك ديال ADN زعما، عاود كيوقع لهم سيباري، وهيدا كيعطيونا لا سيلول. يعني كيوقع لهم دائما ميلتيبليكاسيون، يعني ديفيزيون، دائما ديفيزيون سيلولير. عند من كتوقع عند يونيسيلولير، عند اللي عندهم واحد الخليه. عندك هنايا لي تيب الثاني هو الفراغمونطاسيون دوتال ولا ميلتيبليكاسيون فيجيتاتيف. يعني شنو زعما كنقصدو بميلتيبليكاسيون ولا فراغمونطاسيون دوتال؟ هو عندك واحد الطال كبير كيوقع له فراغمون، كيتقطع لنا واحد الفراغمون صغيور منه. ديك الفراغمون صغيور كيطيحنا في الارض، يعني كيطيح في البحر، كيطيح في الارض طبعا. كيوقع له البوتيراج هو التنبت، كيتنبت شويه، من بعد كيوقع له البورجونمون صافي كيخرج البورجو ديالو، الغاميفيكاسيون ديالو صافي كيعطينا واحد الطال، ان نوفيل طال. هذا هو الفراغمونطاسيون دوتال. عندك هنايا دابا شفنا جوج ديال لي تيب. دابا غنشوفو في هاد الريبرودكسيون اسيكسيل كاين واحد النوع اخر، كاين واحد النوع ديال اسمه هو لي سبور. في هاد لي سبور كاين جوج دو تيب دو سبور، كاين سبور ريزيستونس، كاين لي سبور ماشي ريزيستونس، يعني سون ريزيستونس. دابا غنشوفو النوع الاولاني هو سبور سون كاباسيتي ريزيستونس، يعني ما عندوش الريزيستونس. شنو زعما؟ يعني ان هاد لي سبور، اول حاجه خصك تعرف قبل ما نشرحو هادية شنو سيست هو اورغان دو ريبرودكتور عند لي طال. سبور شنو سبور هما اللي عندهم دو ان. شنو دو ان؟ هما ديبلويد، عندهم ثنائيه صيغه صبغيه. سبور عندهم ثنائيه صيغه صبغيه صافي. بون نكملو. شنو سبوروسيست هو واحد لونفولوب اللي فيه لي سبور صافي، واحد هو لورغان فيه لي سبور. قلنا المهم نشرحو هاد سبور سون كاباسيتي دو ريزيستونس. قلنا هاد لي سبور الا كان واحد الكونديسيون ماشي فابورابل يقدر يوقع لهم ديسباري، فهمتي؟ يقدر يوقع لهم ديسباري، كيوقع لهم صافي كيموتوا لنا بحال كيموتوا. هاد لي سبور يقدروا لنا ملي كيطيحوا في الارض كيوقع لهم جيرميناسيون باش كيعطيونا ان نوفيل انديفيدي، ولكن هو كيكون ايدونتيك للطال اللي عطانا هاد لي سبور، كيكون نفسه بحال ايدونتيك. نشوفو قالك هنايا certains spores sont incapables de mouvement. قالك كاين سبور ما كيقدروناش يمشيونا، كيخالفوا ولا يمشيو. سون دي شني كنقولوا لهم المصطلح ديالهم ابلانوسبور. ميتسمع ابلانوسبور هو لي سبور ما كيقدروناش يخلفوا، يعني incapable de mouvement. كاين لي سبور اللي كيقدرونا يخلفوا، شنو كنسميوهم؟ يعني capable de déplacer ابولي زوسبور. ميتسمع زوسبور هو
كيقدر يخلف، حيت زو سبور يعني كتعني انه عنده لي فلاجر يعني الصوت باش كيقدر يعدل الموفمون. عندك هنا فورماسيون دو سبور ريزيستونس. دابا نشوفو لا سبور ريزيستونس. هاد سبور ريزيستونس هو كابابل دو مونيور ان في، يعني هو يعني كيتادابتا ادابتاسيون في الميليو، واخا يكون الميليو ديفافوغابل كيبقى فيه ملي كيجي واحد يعني كيكون في ديك الميليو زعما كيكون ديفافوغابل هاد الميليو. ديك الميليو الكونديسيون ديالو ملي كتشونجا يعني كتغير كترجع لها فافوغابل، ديك السبور كيوقع على الجيرمي، حيت هاد لي سبور هما ريزيستونس ما كيوقع لهمش ما كيموتوناش، فهمتوا؟ و الانواع ديال لي سبور ريزيستونس كاين ثلاثه، كاين كيست، كاين اكينيت، كاين اسينيت، ثلاثه صافي. مو نفرقوا بين لي سبور ريزيستونس و لي سبور سون ريزيستونس. دابا نشوفو لا ريبرودكسيون سيكسيوال، التوالد الجنسي. قالك هنايا دو انفيرون كاين عندنا جوج ديال ايفينمون دي كومبليمونتير، ايفينمون كومبليمونتير يعني الميوز اي لا فيكونداسيون، ميوز و الفيكونداسيون. قالك لا سيلي سبيسياليزي ديال فيكونداسيون كنقولوا لا لي غاميت. الغاميت هما الامشاج. سو سيلي سيكسيال هاد لي غاميت هادوما عندهم ان سول اكزومبلير، يعني عندهم واحد عندهم مثلا ادي عندهم واحد ادي صافي. يعني بالمعنى اخر هما ابلويد. يعني مثلا انا نزيد نشرح، مثلا اعطيك ليكزومبل بالانسان. الانسان عنده 46 كروموزوم. 46 كروموزوم. الغاميت ديال الانسان كيكونوا عندهم 23 كروموزوم. 23 يعني 46 كنقسموها على جوج كتعطينا 23. 23 هما ابلويد يعني احادية الصيغة الصبغية. هما هادشي اللي باش اللي قصدت لك. لي غاميت هما ابلويد يعني ان صافي. يعني ممكن نزيد نبقى نبسط باش تفهموا، باش ما يبقاش المشكل في هاد البيولوجي فيجيتال، ما يبقاش مره. المهم نكملوا. قلنا لي غاميت، عندنا لي غاميت. دابا عطيتكم هنايا كيفاش كيتوقع لنا الفيكونداسيون. عندنا هنايا لي غاميت مال وعندنا لي غاميت فيميل. عندك هنايا عندك الفيكونداسيون. شتي الغاميت مال عنده ابلويد والغاميت فيميل عنده عاود ابلويد يعني ان. دونك كيوقع لهم الفيكونداسيون كيعطيونا الزيغوت. الزيغوت شنو الزيغوت هي واحد بيضه بحال كنقولوا البيضه مخصبه ديبلويد. ديبلويد هي كتكون عندها 2 ان ثنائيه الصيغه الصبغيه. هنايا سكم تركزوا مزيان. عندك هنايا لي غاميت، عندك هنايا غاميتوسيست. غاميتوسيست عند لي زالك طبعا، وكذلك عندهم حتى لي سبوروسيست. سبوروسيست هما 2 ان. لي غاميتوسيست هو ان. لي غاميتوسيست هو واحد لونفولوب ولا لوغان فيه لي غاميت. حتى سبوروسيست فيه لي سبور. اما سبورونج شني سبورونج؟ سبورونج هو لي سبور وكتزيد لا رونج هما 2 ان. اي لو غاميتونج. غاميتونج هو لي غاميت عنده ان. عند من هاد سبورونج و غاميتونج عند الكورموفيت. شنو الكورموفيت كنقصدو به؟ الكورموفيت هو لي بلون سيبيريور يعني الشجار وكذا بحال اونجيوسبيرم ولا جيميوسبيرم. مهم
حنايا نكملو على الدرس ديالنا. قلنا لي غاميتوسيست هي اذا دابا خصكم تركزو مزيان. عندك الغاميتوسيست، اذا بغينا نهضرو على لي غاميت مال شنو غنقولو ان هاد الغاميتوسيست كيعطينا فيه لي غاميت مال. هاد لي غاميت مال شنو كيتسماو شنو الاسم ديالهم، المصطلح ديالهم اما كتقولهم غاميتوسيست مال ولا سبيرماتوسيست. صافي عقلوا على غاميتوسيست مال، اما كتقولوا غاميتوسيست مال ولا كتقولوا سبيرماتوسيست. صافي. اما الا جا ملي كنقول لك لي غاميت مال موبيل، شتي زيد لك موبيل يعني كيتحرك صوندي. ملي كنقول لك هاد موبيل يعني شنو كنقصد لك ان سبيرماتوزويد هو واحد الغاميت مال، هو موبيل كيتحرك. ولا كنقولوا اونتي زويد المهم بحال مصطلح هاد الجوجه، سبيرماتوزويد ولا اونتي زويد. قالك عند لي زالغروج لي غاميت مال سون ديبورفي دو فلاجر. قالك اسيدي ان عند لي زالغ الحمار ولا غوج هما ما عندهمش لي فلاجر، ما عندهمش مره. شنو كنقولوا الاسم ديالو؟ دونك ملي كيكون ما عندوش فلاجر شنو الاسم ديالو؟ سبيرماتي. عقل على سبيرماتي عند لي زالغ روج. صافي. المهم هما بعض لي زالغ روج سبيرماتي عقل عليها. دابا هضرنا على لي غاميت مال، دابا غنشوفو لي غاميت فيميل. قالك لي غاميتوسيست اللي فيه لي غاميت فيميل ايموبيل يعني ما كيتحركوش سون دو غاميتوسيست فيميل. اما كتقولو غاميتوسيست فيميل ولا كتقولو اوسيست ولا كتقولو اوغون اوسيست ولا غاميتوسيست فيميل. هذا باش كنهضروا على لي غاميت واش هما ايموبيل. صافي. اما الاسم ديال لي غاميت كنقولوا لي غاميت فيميل سوندي. اما الاسم ديالها شنو الاسم ديال لي غاميت؟ هو او سفير هو لي غاميت فيميل. صافي. او سفير هو لي غاميت فيميل. اما اذا ملي كنجيو نهضروا على لي غاميت فيميل ايموبيل كنقولوا لي غاميتوسيست فيميل ولا كنقولوا له اوسيست ولا اوغون. صافي. عقلوا على اوسفير هو لي غاميت فيميل، عقلوا عليها مزيان. دابا هذه هنايا الشيما عاد وضحنا بزاف د الحاجات. عندك هنايا الفوق انيزوغامي. شنو كنقصدو بانيزوغامي؟ ملي تسمع انيزو شي حاجه مختلفه. انيزوغامي يعني شنو كنقصد ان لي غاميت مختلفين. ياك زيد ما فهمتيش؟ زيد قول لي علاش مختلفين. شنو الاختلاف تينا ملي كتشوف هنايا نداخل هاد الغاميت اللي نداخل فاميل هو اوسفير. هذه هي الدواره الكبيره اسمها اوسفير الغاميت فاميل. هادو هما اللي مدورين هنايا بها لي غاميت مال هما. اش كتقولي علاش؟ زيد فهمني زيد. شنو الاختلاف هنايا هو الغاميت فاميل هي كبيره وما عندهاش لي فلاجير، اما الغاميت مال عندهم لي فلاجير وصغاري. زائد واحد الحاجه، لا موداليتي دو فيكونداسيون. النوع ديال فيكونداسيون شنو الاسم ديالو؟ كتقول له اوغامي. قال لا موداليتي دو فيكونداسيون. السؤال في امتحان كيتحط على موداليتي دو فيكونداسيون.
كيقولك عطيني موداليتي دي فيكونداسيون عند لي زال كدا كدا صافي. مود انيزوغامي هو الامشاج مختلفين ولا لي غاميت مختلفين. اما اوغامي هذه اللي تحت اوغامي هو موداليتي دو فيكونداسيون صافي. هذه اللي في الوسط اوسفير اللي مدورين لي غاميت مات صافي. نقوزو قالك هنايا شي لي زالغروج عقلوا عليا هنايا هاد لي زالغروج سبحان الله كطيح في الامتحان بزاف. شي لي زالغروج عند فلوريدي يعني اكزومبل فلوريدي لي غاميتوسيست فاميل ابولي. الغاميتوسيست عند فاميل شني كنسميوه كاربوغون. هاد الكاربوغون هو الغاميتوسيست عند الانثى. Ce dernier est prolongé in filament. قالك هادية غنشوفو دابا الشيما ديالها باش تفهمو. قالك هاد الكاربوغون هي عندها واحد الخيط يعني فيلامون غري ولا بوال بلي ولا موان لونغ اما قصيصر واما طويل. هو شنو الاسم ديالو ديك اللي فيلامون اسمه تريكوغين. تريكوغين كي سيت كي كوليكتي فيكتور ديال سبيرماتي. يعني هو ديك السبيرماتي ديك الغاميت مال كيلصقنا في ديك في تريكوغين. في تريكوغين ملي كيلصقنا صافي تما كيوقعلو الفيكونداسيون. وعقلتو على ديك سبيرماتي ياك. سبيرماتي هو لي غاميت مال ديال لي زال اللي عند لي زالغ روج صافي. عقلوا على هادي مزيان. تريكوغين هو ديك الفيلامون عقلوا عليه. هنا هذا الشيما باش تفهموا. قلنا غنبداو من الراس. انيزوغامي شنو انيزوغامي؟ هو شي حاجه مختلفه ياك. زيد قولي. عندك هنايا غنشوفو هادي. هذا هو ديك لي فيلامون. هذا هو لي فيلامون اللي قلت لك هو اللي اسمه تريكوغين. ها هو تريكوغين اسمه رسمته هنايا. هذا عاودته هنايا بالعاني باش يبان مزيان. هاد تريكوغين هذا هنايا كيلصقنا سبيرماتي. ها هو سبيرماتي ما عندوش لي فلاجر ما عندوش صغير كيلصقنا في التريكوغين باش كيوقعنا فيكونداسيون ياك. وهذا الغاميت فميل شنو اسمه؟ كاربوغون. شتي هذا هو الكاربوغون. غاميت ديال انثى يعني غاميت فميل. وزيد شنو الموداليتي ديال الفيكونداسيون في هذه الحاله هذه؟ كتقول له تريكوغامي. عقلوا عليا مزيان. انا كنعاود هادشي باش تدخل من الراس. تريكوغامي صافي. عند من هاد تريكوغامي عند لي زالغروج يعني مفهوم هادشي هذا. قال لك سيدي أن l'organe reproducteur mâle et femelle qui peut être par individu séparé يعني distinct. Il y a donc d'autres mâles et d'autres femelles. Dans ce cas, l'espèce a taille ou la sexe يعني séparé. يعني شنو الاسم ديالو ديويك ولا يونيسكسي. شنو كيقصدو هنايا؟ كيقصدو ان قالك الا كان عندك جوج ديال لي طال يعني مال اي فاميل. قالك اسيدي هما يعني طال بوحدو اخر طال بوحدو جاو وقعلهم عطاونا الامشاج ديك لي غاميت وقعلهم فيكونداسيون. في هاد الحاله الاسم ديالها كنقولوا دي هي جوج ديويك ولا يونيسكسي. يعني يعني لي غاميت مختلفين. هذا هو المقصود زعما. ليكزومبل ديالها إلفا لاكتيكا.
باغ كونتر لا ميم انديفيدي يعني عنده دو تيب ديال غاميتوسيست. الا كان عنده دو تيب ديال لي غاميتوسيست يعني غيكون عنده دو تيب ديال لي غاميت. دونك في هاد الحالة هاد ليسبيس هذا عنده ان سلطة، يعني عنده غير ان سلطة لأنه هو اللي كيعطينا جوج ديال لي تيب ديال لي غاميت فيميل إيما. في هاد الحالة شنو كنسميوه؟ المصطلح هو مونويك ولا بيسيكسي. بيسيكسي هي كتعني إرمافروديت، هو خنثى يعني فيه جوج ديال لي تيب كيعطينا كيبرودوينا جوج ديال لي تيب لي غاميت. دابا غنرجعو موداليتي دو فيكونداسيون اللي كنا هضرنا عليها قبل. قلنا شني ايزوغامي. شني ايزوغامي؟ ايزوغامي هي الامشاج ولا لي غاميت متشابهين، اما انيزوغامي هما لي غاميت ماشي متشابهين. اوكي، دابا موداليتي دو فيكونداسيون دو لا فيكونداسيون غنشوفو بلانوغامي. شنو هو بلانوغامي؟ بلانوغامي هو واحد الموداليتي دو فيكونداسيون، هو الفيزيون دو غاميت موبيل سيت، يعني اسمع موبيل. بلانوغامي شي حاجة موبيل، يعني فيزيون دو غاميت موبيل، يعني غاميت مال موبيل اي غاميت فيميل موبيل، يعني متحركين عندهم لي فلاجر. صافي. Cette fécondation peut être qualifiée، هاد الفيكونداسيون هاد الموداليتي دو فيكونداسيون تقدر كتكون عند ايزوغامي اللي عندهم لي غاميت متشابهين يعني ايدونتيك. ليكزامبل كنا شفناه في الفيديو السابق، كلاميدوموناس ولا تقدر تكون عند انيزوغامي. انيزوغامي هو الامشاج يعني ولا لي غاميت مختلفة، ولا كنقولولو هيتيروغامي. هيتيروغامي ولا انيزوغامي فحال مصطلح فحال. هيتيرو شي حاجة مختلفة. ليكزومبل عند إلفا لاكتيكا. صافي مفهوم. بلانوغامي شي حاجة عندها لي فلاجر، يعني موداليتي دي فيكونداسيون عندهم لي فلاجر وكتكون عند ايزوغامي وعند انيزوغامي. دابا غنشوفو اوغامي، موداليتي دو فيكونداسيون اوغامي هو فيزيون اونتر ان غاميت فيميل اي موبيل ماشي متحرك ما عندوش لي فلاجر، اي لي غاميت مال عندو لي فلاجر. صافي جوج ديال لي غاميت فيميل ما عندهاش لي فلاجر واللي مال عندها لي فلاجر. هذا هو موداليتي دو فيكونداسيون عند اللي اسم ديالها اوغامي. ليكزومبل هو فيكال ولا فوكس. فيكال هو ليكزومبل واحد لي زالك. قالك شتي لي زالك روج يفولي. ليكزومبل فلوريدي اي لو. قالك اسكوميسيت، دخلتكم تا اسكوميسيت عند الشامبينيون، يعني اسكوميسيت اصلا تقريبا بحال موداليتي دي فيكونداسيون تقريبا بحال لي زالك. اصلا هي عندها لاباري فيجيتاسيون بحال. دخلتكم ملي غنمشيو نراجعو شامبينيون غتفهموا شني اسكوميسيت. المهم حنايا خصنا نفهمو الموداليتي دي فيكونداسيون في هاد الحاله. قالك عند لي زالك روج يفولي اي لي اسكوميسيت. هاد اوغامي particularité est réalisée entre les gametes dépourvus. قالك في هاد لي زالك روج عندهم شني في هاد الحالة الفيكونداسيون كتوقع ما بين الغاميت ديبورفي دي فلاجر ما عندوش لي فلاجر. الاسم ديالها تريكو غامي، كنت شرحته قبل اي دابا عيد شرحته. تريكو غامي اذا رجعتو غتجبرو الشيمه ديالها تريكو غامي.
chez les zygomycètes ولا les algues vertes. الزيغوميسيت يعني شنو هنايا؟ عند لي زالك فيرت شنو كيوقعنا الليبيغاسيون ديال لي غاميت. ملي كيتليبيغا لي غاميت كيوقعلهم فيزيون. ملي كيوقعلهم الفيزيون صافي كيعطيونا الزيغوت، يعني الفيزيون دو غاميت مال اي فيزيون دو غاميت فيميل كيعطيونا واحد الزيغوت. هاد الموداليتي ديال الفيكونطاسيون اسمها سيستوغامي. باش تفهموها مزيان غنشوفو في شيما دابا. سيستوغامي، عقلوا على سيستوغامي، عقلوا على بلانوغامي، عقلوا على اوغامي، عقلوا على سيستوغامي، وعقلوا على تريكوغامي. كاين 4. اذا جيتي تشوف كاين 4 ديال موداليتي فيكونداسيون. كاين 4 وشني كاين اخرين؟ كاين 2 ديال الحاجات اللي هما ايزوغامي اي انيزوغامي. صافي عقلوا على هادوما. ايزوغامي شي حاجه متشابهه، امشاج متشابهين. انيزوغامي شي حاجه امشاج غير متشابهه ولا لي غاميط ماشي متشابهين. ايزوغامي. نزيدو نكملو. سيستوغامي تقدر توقعنا في انيزوغامي ولا تقدر توقعنا ايزوغامي. هادي الشيما شنو كتبين؟ كتبين ان عندنا ايزوغامي، ياك؟ ها هو ايزوغامي هما هادو. عندنا بلانوغامي، هذا هو البلانوغامي. بلانوغامي شي حاجه عندنا يعني دو غاميت عندهم لي فلاجر كيوقع لهم الفيكونداسيون. هنايا سيستوغامي، هذا هو السيستوغامي اللي شرحته، هو الاخراني. هذا هو السيستوغامي، هذا طالب وحده، هذا اللي طالب وحده. كيجي هنايا كيوقع له هنايا هذا كيليبيغي لي غاميت ديالو، وهذا اللي كيليبيغي لي غاميت ديالو. صافي كيوقعنا هنايا الفيزيون بين غاميت فيميل اي غاميت مال. صافي كيوقعنا هنايا الزيغوت، كيعطيونا الزيغوت. عند اكثر كيكون عند لي زالغ فيرت هاد السيستوغامي. المهم وكاين كتوقعنا حتى لي زالغ بغين. وكذلك غنشوفو ان شاء الله في الفيديو اللي ماجي غنشوفو السيكل ديال الجينيراسيون. هذا ليكزومبل ديال انيزوغامي. هنايا انيزوغامي شي حاجه مختلفه، يعني لي غاميت مختلفين. فينا كتشوف هنايا لي غاميت فيميل يعني كبير، ولي غاميت مال صغير يعني شي حاجه مختلفه. لي غاميت مختلفين هنايا. الاسم ديالهم هو بلانوغامي. شتي هذا بلانوغامي. الاسم ديال موداليتي فيكونداسيون بلانوغامي، لانهم هما شنو بلانوغامي. سكون تذكروا انا بلانوغامي شي حاجه عندهم لي فلاجر، جوج بيهم عندهم فلاجر، غاميت فوميل اي غاميت مال. صافي وبون كوراج والله يعاونكم. نشوفوا فيديو اللي ماجي ان شاء الله. وما تنساوش تعدلوا لايك وتعدلوا ابوني، تشتركوا. اول مره كنقول لكم ياك اشتركوا في هذه القناه.